السلام عليكم، مرحبا بكم درس جديد من دروس البهجة اكاديمي. اليوم غادي نشوفوا scanf كيفاش كندخلوا les informations، كيفاش كنستوكيو les informations من عند l'utilisateur لدوك les variables اللي كرينا. من اللي بدينا كنديروا ال programmation وحنا كنعطيو les valeurs ديال les variables. هنا مثلا كنكتبوا int، كنديكلاريو x، ومن بعد كنجيو حنا وكنكتبوا la valeur ديال x بحال ما هكذا، عاد كنخدموا به. دابا غنشوفوا كيفاش هاد la valeur هادي بحال 10 يولي l'utilisateur اللي طابيها وعاد حنا نخدموا بها. افترضوا معايا اننا كان عندنا جوج les variables، مثلا x وعندنا y. باش ندير x و y ندير نخلي l'utilisateur يدخل لي هاد les valeurs هادو، نقدروا نديروا مثلا printf entrez la valeur de x، نديرو deux points antislash t باش يعطيني واحد شوية l'espace. اونغوجيستريو هادشي هذا حتى هنا غادي يعطيني غير entrez la valeur de x. دابا خاصني شي حاجة اللي تخليني انني نطابي في هاد سميتو في هاد l'écran، حيت الا شفتو هنايا راه ما كنقدرش نطابي هنايا. غادي نديرو هكذا وغادي نجيو لهاد البلاصة وغادي نكتبو scanf point virgule. دابا كون بغينا نديرو باش ما يتبدلش عليكم ال syntaxe، كون بغينا نافيشيو la valeur ديال x غادي نديرو printf ونديرو هكذا وغادي نكتبو pourcentage d، حيتاش pourcentage d هي اللي كتافيشي integer، وغادي نجيو هنا ونديرو virgule x. نفس هذاك الشيء اللي غادي دير هنايا غادي ديرو هنا، غير عوض printf كتخدم ب scanf. اذا نفس الطريقة اللي كتافيشي بها كتاخذ بها les informations. نكتبو scanf، نديرو pourcentage d ونديرو اشمن variable بغينا نخدمو به. غير الحاجة الوحيدة اللي غادي تلقاوها زايدة في scanf هو انك ملي كتبغي تستوكي les informations ديال int ولا ديال float ضروري ما انك تزيد هذا الرمز هذا ديال and اللي هو اللي كيخليك تستوكي الارقام في les variables. الا ما درتوهاش غادي يعطيكم واحد l'erreur وغادي يوقف ال programme. اذا نتيستيو ونشوفو. هنا قال لي entrez la valeur ديال x، غادي نعطيه مثلا 5 وندير entrée. هنا داز ال programme خدم مزيان ما عطاني حتى شي حاجة حيت انا ما طلبت منه يدير والو. نعاودو نفس القضية، نفس هاد الشيء هذا غادي نكوبيه ونعاودو مرة اخرى باش ندير y. نجي لهنا ونقول ليه y، نجي هنا نعاودها y. اشنو غادي نديرو مورا فاش يكمل ال programme؟ مورا فاش نعطي القيمة ديال x و y غادي نقول ليه afficher ليا printf، يافيشي لنا pourcentage d. هاد pourcentage d ديالاش نديرو هنايا résultat de x plus y. هنا هاد pourcentage d غادي afficher ليا، نديرو virgule x زائد y. ممكن تكتبوها هكذا، ممكن تجيو هنا ديكلاريو variable اخر مثلا سميتو r وتجيو هنا تكتبوا r égale x plus y كيف ما درتو لها راه صحيحه. اذا هنايا غادي يدير هاد المجموع هذا ديال x زائد y غادي افيشيه ليا هنايا في هاد الجملة اللي كتبت. نديرو compiler وغتلاحظوا معايا سولني المرة الاولى شحال x، نعطيه مثلا 9، شحال كيساوي لنا y، نعطيه مثلا 5، غادي يعطيني ال total هو 14. résultat de x plus y هي 14. الى عاودت مرة اخرى غادي نعطيه مثلا 10، نعطيه المرة الاخرى 20، غيعطيني 30. اذا ممكن اي مرة تعطي valeur مختلفة، حيتاش هاد scanf كتاخذ هذيك ال valeur اللي كتعطي وتعاود تستوكيها في x مرة اخرى وتعاود تخدم بهذيك ال valeur اللي عطيتيه هنايا، تعاود تخدم بها وتعاود تخدم ب la valeur اللي عطيتي في y، دير لهم الجمع وتستوكي وتافيشي لك الخارج هنايا. هذا هو الدور ديال scanf. هكذا كنخدموا بها باش ناخذوا des informations من عند l'utilisateur ونستوكيوهم عندنا في l'ordinateur اولا نستوكيوهم عندنا في ال variable. هكذا كتخدم لينا scanf باش ناخدو les informations من عند l'utilisateur ونستوكيوهم في واحد ال variable اللي غنخدمو به من بعد. شكرا على التتبع ديالكم، نشوفكم في الفيديو اللي جاي ان شاء الله.